الا كنتي باغية تهدي عطر رجالي فخم، دخاني، مغري وفيه هاله ديال الهبه، ف Ébène من Luxury Parfums by Lauda هو الاختيار اللي غادي يبهرك من قوة الرشه. الافتتاحيه ديال Ébène كتجي غامضة وراقيه، armoise حاده، clou de girofle متبل وإليمي دخاني كيصنع داك الاحساس ديال الرجل calme، قوي وما كيهضر غير ملي كيخص. في القلب العطر كيدخل لواحد العمق اللي قليل في العطور الرجاليه، خشب ال guaiac مع لبان اوليبان الراتيني، مزيج كيعطي طابع دخاني ناعم ولكن فخم، بحال بدله سوداء مفصلة باتقان. واما القاعدة فهي اللي كتخلي Ébène مميز بزاف، فانيلا ناعمة وغنيه، benjoin حلو راتيني و ambre دافئ و musc نظيف. تركيبه كتخلي العطر يثبت ساعة طويلة وكيخلي الاثر وراك بلا ما تبذل اي مجهود. Ébène مستوحى من Baby Cat ديال Ecre وكيوصل نفس الاحساس ديال الفانيلا الدخانيه الفاخرة والرائحه اللي كتشد الانتباه بلا ما تكون جارحه، ولكن بثمن مناسب وثبات رائع. عطر مثالي لاي امراة باغية تهدي زوجها، خطيبها او راجل عزيز عليها عطر ديال الهيبة الهادئة والاناقه الغامضه. وحيت Ébène ماشي غير عطر، هو حضور فخم كيخلي الناس يفكروا فيك حتى من بعد ما تمشي. للرجال، الا كنتي من عشاق Baby Cat من Yves Saint Laurent، ف Ébène غادي يعطيك نفس الفانيلا الدخانيه الفاخرة بثمن اخف وثبات ممتاز. المركز في مراكش، التوصيل جميع المدن بسرعه. المتجر www.parfumdub.com وتواصل مباشر عبر الواتساب.